اجتماع. لهذه الدرجة قيادة السيارة للمرأة في السعودية تعتبر حاجة كبيرة جدا؟ والله يا دكتور شوف يعني ايش الإشكال يعني لا أن المرأة تقود السيارة؟ شوف أنا شخصيا يعني ليس عندي إشكال بهذه الناحية، لأن المرأة يعني أنا بناتي يقودن السيارة عندي في البر وفي المزرعة وفي كل مكان، ولا عادي عندي بالعكس يعني ولا يعني ولا أتشنج حينما أني نرى يوم من الأيام أننا استطعنا أن يعني أن تمارس هذه المهنة العادية الحياتية في السعودية وفق يعني ضوابط معينة يتفق عليها الناس. لكن للإنصاف أقول شيئا، التغيرات الاجتماعية عبر التاريخ دائما تعطى مجال. يعني أمريكا هذه تقود الحضارة يعني قبل أقل من 100 سنة وهي تخطف العبيد من جنوب من أفريقيا وتبيعها في الأسواق. السود لم يحصلوا على أي حقوق قبل ما هذا مارتن لوثر، لا مش مارتن لوثر كينج. مارتن لوثر كينج يعني هو اللي تعب ما اغتيل الا قريب يعني انا اذكر. لكن يبدو هي مسيره النساء في السيارات اعتبرت لها طابع ايديولوجي. هو تحدي لانه اولا يعني تعرف انه التيار السلفي في المملكه هناك اشياء تستفزه، يعني وان كانت قد لا تكون ذلك الاهميه لكنها تستفزه الى النخاع وبشدة يعني. وبالتالي قضية مثلا الحجاب، قضية قيادة المرأة للسيارة، يعني هذه الأشياء، بينما تجد مثلا قضية كبيرة من كبائر الذنوب وجريمة يعني دينية مجمع عليها، وهي مثلا الربا في كل بنك تقريبا إلا القليل، يعني قليل من البنوك، وهذه يتساهل فيها، وهذه يعني ما هو بيتساهل فيها، يعني الناس تنكرها إنكار عادي، يعني ما يقرونها صراحة، ما حد يقرها من العلماء، لكن عادي، ما هي أسوأ من هذا. يعني مثلا ظاهرة الآن موجودة في المملكة، إن سائق التاكسي أو الليموزين، يعني المرأة طبيعي جدا أنها تؤشر للسائق وتركب معه لا تعرف من هو ولا جنسيته ولا كفاءته، وتحصل الخلوة ومع ذلك يقولون يعني هذه يعني ما أقول أنها مجازة، ما أجازوها الفقهاء ولا قالوا أفتوا فيها، لكن على الأقل سكتوا عنها. بينما لما تمسك السيارة المنقود مثلا تقوم القيامة. فمثل هذه الأشياء أنا أقول تعطى وقتها يعني. والأمير نايف كان له رأي جيد في هذا، قال هذا الأمر نتركه للمجتمع، دع المجتمع يقرر، يعني ما احنا نؤمن بالديمقراطية، دعوه يقرر. طيب نشوف الديمقراطية متى حتيجي. بس عاد أتمنى من الأمير نايف أن الديمقراطية تكون ليس فقط في قيادة السيارة، تكون أيضا في كل شيء يعني.